يا بنية يا بنية، تعاي بس احكي وياك. ها خالة، ايش تردين؟ تعالي ماما، تعالي دخلي وياي للبيت، بس اقول لك شغلة. هاي وين تردين تدخليني خالة؟ ابوي ما يقبل ادخل بيت غربة. تعالي وياي واحكي لك الموضوع، الموضوع مهم يخص ابوك وامك. خالة، شبيك خايفة مني؟ قابل راح اكلك؟ تعاي دخلي وافهمك. لا لا خالة، اريد ارجع لبيتنا، ماما ما تقبل. دي تعاي. ها سوزان، صار الغداء، يلا صبيلي. لعد سالي وين؟ شنو بقت يم اهلك؟ شنو بقت يم اهلي؟ ليش، هسه هي وين سالي؟ شبيك علي؟ سالي مرت لك، قالت حروح اجيب بابا واجي نتغدى سوا. انا قلت هسه يجوز بقوا هناك يتغدون. لا مرت لي ولا اجت. يما عزيه، يما بنتي، لعد وين راحت؟ روح شوفها، طلعت من الوحدة الظهر، قالت حروح لك واجي، والهسه ما جتي، هسه الساعة 4. يما بنتي. السلام عليكم عيني، سالي بنتي ما مرت يم بتكم؟ لا والله، لا شفناها ولا جت يمني. وش ام زهراء، هاي شنو؟ النوبة قلبت حتى على الاطفال، هاي سويتي بالطفلة ولك؟ عفتك بس دقيقة سويتي. ابو زهراء، ولك ابو زهراء، تعال خلصت من هاي المصيبة، انا ما اريد ادخل السجن، خلصني. ايش اسوي هسه؟ وش يا معزاية انت بصخمة؟ شو مسوية ولك؟ يعني انت مو عندك اطفال، شلون اذيتي هاي الطفلة؟ ابو زهراني عندي فكرة، خلي نقطعها ونحرقها، وذاك الوقت ما حد راح يعرف، يختفي اثرها. عزب عينك وام زهراء، حتى الشيطان ما يفكر مثلك. الله ولك خلصت، ما اريد انسجن. روحي هسه، روحي، سوي نفسك عودة مخبوصة عليها، ودوري ويا أهلها حتى لا يشكون بينا، وأنا حرتب الوضع، مثل ما قلتي لي. ماشي ماشي أبو زهراء. ها عيني، ها أبو سالي، ها أم سالي، ما لقيتوا بنتكم؟ والله بالي يمكم. لا والله ما لقيناها، من الظهر لهسه ندور عليها وماكو، قلبنا الدنيا، ما خلينا مكان ما رحنا له، لا خلينا مستشفيات، لا خلينا قرايب، ماكو بنتي فصم الحوذة بنيتي الحلوة الشطورة، ماكو، راحت اختفت بنتي. ان شاء الله ما بيها شي وترجع لكم، واني هم راح ادور وياكم وانشر صورها بالفيسبوك والانستغرام. ما تقصرين خيي، ان شاء الله نلقاها. خويا خويا، هذا مفتاح البيت، خاف بيتكم ما يكفي، بيتي مفتوح، أنا حروح البيت أختي خطية وقعت ومريضة، وراح أعوف البيت فارغ، وأنا هم راح أساعدكم وأدور على بيتكم. لا أختي مشكورة ما تقصرين، هسه تجي الشرطة وإن شاء الله تلقاها. قابل وين تروح؟ شرطة؟ إن شاء الله ما تلقوها قبل الشرطة. كان انتظرتوا ليش خابرتوا الشرطة؟ بس لا هم حقكم تخابرون الشرطة. أنا أتوكل، إذا لقيتوها طمنوني. إي، طمنوني، أنا بالي يم بيتكم، خطية والله صغيرة وحلوة، وين راحت خطية؟ ها أبو زهراء، سويت اللي قلت لك عليه؟ إي، أم زهراء حرقتها وحطيتها بالعلاقة. أبو زهراء، ترى لازم نتحرك بسرعة، ترى حتجي الشرطة. خلينا نذب هاي الچيس بالزبل قبل لا يكشفونه. لازم البيت ما نخلي بيه اي اثار. يلا شكو شي باقي من سالي، خلينا نذبه، نظف البيت. يلا لا يروح يكضونه. وبعد ما نسوي هيجي خل نروح للعمارة انا وياك والجهال، ننهزم لا يكضونه. شرطة؟ يا ابوي، يلا يلا لعد ماشي، خل نفرغ البيت ونطلع. الشرطة. ها، وين رايحين وشنو هذا اللي بيدكم؟ عيني الشرطة، هذا لحم خروف، احنا مسوين ثواب ودا نوزع. اي سيد القاضي، هذا لحم خروف. لحم خروف مو؟ تعالوا خلينا نشوف. يما بيتي، الله لا يوفقكم ان شاء الله. وش مو اني حاسبتش جارتي، ليش هيك سويتي بنتي ليش؟ عدموهم قدام الناس. اريدكم تاخذون حق بنتي. بنتي شنو ذنبها؟ كانها ملاك، ليش هيك سويتوا بيها؟ ما تخافون من الله انتم؟ ولك طفلة تجنن كانها ملاك. وش بنت هاي بنت حشاي، شنو ذنبها؟ حسبي الله ونعم الوكيل. تقطعين بنتي وتحرقيها، وين ترحين من الله؟ سوت لك هالفقيرة. الله لا يوفقكم، ان شاء الله الدولة تعدمكم. لا اريد فصل ولا اريد عشاير، اريد بس حق بنتي يطلع وتنعدمون واشوفكم بعيني تنعدمون. يما بنتي، يما بنتي.